شخص مسلم رئيس قسم دراسات إسلامية في جامعة كبيرة في ألمانيا، وهو مدير المعهد اللي مسؤول عن تدريب أئمة ودعاة اللي هم يبتدوا بعد كده يبقوا هم الأئمة في المساجد الألمانية، لأن في نظام جديد دلوقتي إن لازم الأئمة يتدربوا في ألمانيا ويدرسوا في ألمانيا في جامعات ألمانيا. فهو راجل من أصل فلسطيني لبناني يعني، ودرس في النمسا، ودلوقتي هو رئيس قسم الدراسات الإسلامية. كتب لي إيميل طويل وبيقول لي حامد مر 500 سنة السنة دي على نشر مارتن لوثر للبنود أو نظريات الإصلاح الكنيسة. الكلام ده كان في القرن ال16، أوائل القرن ال16. فمر 500 سنة وألمانيا بتحتفل بمرور 500 سنة على إصلاح الكنيسة ونظريات مارتن لوثر والآخر. فإيه رأيك يا حامد، بما إنك بتنتقد يعني حاجات معينة في الإسلام، نعمل زي مارتن لوثر كده 95 بند نظرية عن إمكانية إصلاح الإسلام وننشره ككتاب في ألمانيا؟ طبعا أنا رديت عليه وقلت له طبعا أنت عارف موقفي يعني من كتب السابقة، إن أنا لا أؤمن بحاجة اسمها إصلاح الإسلام. أنا شايف إن دي قضية خسرانة، لكني وبلا شك أؤمن بأن المسلم ممكن عقله ينصلح ويغير نظرته للإسلام ونغير نظرته للنصوص. احنا ممكن نحاول، بس لازم الأول يبقى في أرضية. الإسلام مش المسيحية، وإصلاح الإسلام مش هيجي عن طريقة زي طريقة مارتن لوثر في إصلاح المسيحية. فمارتن لوثر إيه حكايته عشان نعرف إحنا ليه المشكلة صعبة؟ مارتن لوثر كان راهب مسيحي، وكان طبعا متدين جدا وبيتعبد في يعني دير. أنا شخصيا ألقيت في محاضرات دير اسمه أوغسطينا في مدينة إيرفورت اللي أنا كنت بدرس فيها في الجامعة في قسم الدراسات الإسلامية. والراجل يعني شاف إن فيه فرق في تعامل الكنيسة الكاثوليكية في هذا العصر، في فرق بين تعامل الكنيسة وبين تعاليم المسيحية اللي هو شايف إن هي التعاليم الأصلية. إزاي؟ الكنيسة كانت بتبيع صكوك غفران للشعب. اشتري صك غفران كده يبقى أنت كده نجيت من النار، يبقى أنت هتخش إلى النعيم، يبقى أنت كده هتخش في ملكوت الله أو ملكوت الرب أو كما يسمى. فمارتن لوثر يعني كواحد دارس بقى للأناجيل وراهب مسيحي، قال الكلام ده مش موجود في الكتب اللي عندي. الكنيسة بتتصرف كده ليه؟ طيب المسيح اللي أسس المسيحية ما عملش الحاجات دي، ما باعش صكوك لحد، كان بيعتبر ان فكرة التوبة شيء بين الانسان وبين ربه، مش حاجة تشتريها بفلوس. فهو ابتدى الراجل يكتب 95 بند او نظرية او بيسموها قضية ينتقد فيها الممارسات دي، وينتقد الكنيسة ويقول ان ده لا موجود لا في الاناجيل ولا في طريقة تعامل المسيح مع العصاة او المخطئين ولا اخره. فانتوا جبتوا الكلام ده منين؟ الكلام ده مش مسيحي. فالتف حواليه الشعب خاصة الفلاحين وقالوا صح. الخطوة اللي بعد كده مارتن لوثر ابتدى يترجم الأناجيل من اللغة اللاتينية اللي الشعب ما كانش يعرف يقراها إلى اللغة الألمانية البسيطة، لغة الشعب، مش كمان اللغة الأدبية اللي هي الجافة، لا، لغة الشعب ممكن يقراها. فابتدوا الناس ياخدوا النظريات دي والأفكار دي ويقولوا الراجل ده عنده حق. فمبدأ الإصلاح بتاع مارتن لوثر كان بيقول تعالوا نعود إلى المسيحية الحقة كما علمها لنا المسيح وكما هو مكتوب في الأناجيل. طب أنا لو هاخد الكلام ده بقى أطبقه على الإسلام، ما أنا هروح في 60 داهية، لأن اللي بيطالب بالكلام ده السلفيين والدواعش، هم اللي بيطالبوا إن احنا نرجع نطبق تعاليم الرسول زي ما عملها بالظبط، نشوف عاش ازاي ونعيش زيه، ونشوف ايه اللي مكتوب في القرآن واللي مكتوب في الأحاديث ونطبقها بنصها. يعني شوف ده الفرق بقى، لما مسيحي سلفي يرجع للأصول بيلاقي حلول،
لانه بيقول لك يا اخوانا المسيح قال ما تقتلوش، ما ترجموش زانيه، قال اعطي ما لقيصر لقيصر وما لله لله، وما شرعش بقى وعمل قوانين يتحكم فيها في كل حاجه في حياه الناس، وقال من كان منكم بلا خطيئه فليمها بحاجه. فعنده النصوص اللي تساعده على الاصلاح، تساعده حتى على العلمانيه، اعطي ما لقيصر لقيصر وما لله لله. انت لما ترجع بقى، مين اللي حاول يعمل زي مارتن لوثر في التاريخ الاسلامي؟ محمد بن عبد الوهاب، بالظبط وبالنص على فكره. الراجل ده في الوقت اللي اوروبا كانت بقى ايه، ابتدت تفتح نفسها الافكار، جون لوك وايمانويل كانت وفولتير والناس العظيمه دي، بقى ان الافكار دي ابتدت تنتشر في القرن ال 18 والاصلاح والتنوير. ظهر واحد جميل كده اسمه محمد بن عبد الوهاب في الجزيره العربيه، وبص حواليه لقى الناس بيروحوا يا عيني يرقصوا في حلقات ذكر ويتعبدوا لله، الصوفيه الغلابه. قال لك ده ايه ده مش اسلام الكلام ده، احنا لازم نرجع لتعليم الرسول ولا الدين الحق ونشوف. اول حاجه عملها راح واخد جيش وراح يكسر المقامات بتاع الصوفيه ويقتلهم، ويروح يقتل الشيعه، ويروح يعني يطبق الشريعه بقى بحذافيرها. هو ده مارتن لوثر بتاع الاسلام. ليه؟ لان نصوصه والمثل الاعلى بتاعه مختلف، ما بيساعدش على الإصلاح، يساعد على الرجوع إلى الموضوع. فأنا رديت على هذا، لأن هو طبعا البروفيسور اللي هو كتب لي الإيميل ده شخص محترم جدا، ويعني تربطنا به يعني علاقة طيبة، علاقة عمل طيبة يعني، اسمه البروفيسور مهند خورشيد، وهو راجل يعني ليه علاقة طيبة بشيخ الأزهر، وشيخ الأزهر راح زاره في المعهد بتاعه وعملوا بتاع مع بعضهم وبتاع، وهو شخص جاد يعني. بس طبعا أنا راجل مخلص لأفكاري، مش عشان فيه موجة دلوقتي اسمها موجة إصلاح الإسلام أخش أنا بقى أعمل نفسي مصلح وأقول يمكن إصلاح الإسلام. أنا مخلص لضميري والفكري. فأنا قلت له أنا هقول لك رأيي بمنتهى الصراحة. أول حاجة، أول نظرية من 95 اللي احنا هنكتبها مع بعض اسمها الإسلام لديه مناعة ضد الإصلاح لكل محاولة من محاولات الإصلاح، وقدمت له ليه. وده هنبقى في الحلقات اللي جاية هناخدها بالتفصيل، بس أنا هوريكم مجملا كده كمقدمة ليه أنا شايف إن الإصلاح مش بس صعب، يعني شبه مستحيل مع الإسلام. أول نقطة إن الإسلام بيحمي نفسه بمجموعة من الأسوار بتخلي إن فكرة الإصلاح بعيدة جدا، سور ورا سور ورا سور ورا سور. أول سور القرآن، لا مساس بالقرآن. هتيجي أنت دلوقتي تقول لك بعد 1400 سنة والله هو ربنا ما كانش قصده كذا، لا ده ربنا كان كذا. القرآن شايف نفسه والمسلمين شايفينه إن ده آخر كتاب ربنا أرسله للبشرية، كتاب فصلت آياته، يعني كتاب واضح لا لبس فيه، كتاب مبين يعني بيبين. يعني ما ايه، مش هتقعد تقول لا والله ده ممكن كده وممكن نفسرها كده. محاولات الاصلاح هو دايما ايه، يخش لك في موضوع ايه، يا اما التفسير يا اما السياق. يقول لك لا السياق ده غلط كذا، لا التفسير ده ممكن تفسيرها كذا، ده ربنا قال واضربوهن بس ما كانش قصده واضربوهن. مشكلة. ربنا بيديك كتاب المفروض انه اخر كتاب بيديه لك للبشرية، بيبقى الكتاب ده ليه قوة لان خلاص اخر كتاب للبشرية، فبيكون دستور اخلاقي، دستور سياسي، دستور مجتمعي، يشوف العالم تعيش ازاي. فهذا القرآن انت ممكن تنتقد فيه اي بند، ممكن تنتقد فيه اي نص، ممكن انت تغير فيه، ممكن. مين عنده القدرة انه يجي بعد 1400 سنة يقول لك لا ده ربنا كان قصده حاجة تانية؟ ده الكلام ده موجه للأستاذ إسلام البحيري والغيره اللي انا بحترمهم وبدعم شغلهم طبعا. بس انت قول لي من يعطيك السلطة ان انت تيجي بعد 1400 سنة تقول العلماء كلهم كانوا غلط والازهر غلط ومدارس الفقه كلها غلط وانا اللي صح عشان انا اكتشفت الفولة، انا عرفت الفولة فين اصلها؟ ازاي؟ التفويض ده جاي منين؟ إيه؟ فالنقطة الاساسية اللي هي هل ستستطيع ان تكسر سطوة النص؟ لكن ألوهية النص تمنع هذا الشيء، وده فرق. ألوهية النص تمنع،
فاول سور القرآن هيقول لك ده كتاب ربنا، ده ربنا قال. انت مين؟ انت مين يديك الحق؟ انت غلطت في القرآن ده، انت كده هتروح في 60 ده. فاول حاجة القرآن اللي هو ما فرطنا في الكتاب من شيء، اخر كلام موجه للبشر من ربنا. ربنا قبل ما يسكت للابد نزل الكتاب ده، فما تقدرش انت تيجي بعد كده وتقول لي لا ده ما ينفعش، ده لازم نغير فيه ونفسره باسلوب تاني. الحاجة اللي بعديها الرسول كقدوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. يبقى مشكلة. احنا شفنا مارتن لوثر لما قال لهم يا اخوانا المسيح ما باعش صكوك غفران، كانت حجة خلصت. لكن انت هتيجي بعد كده هتقول له لا والله الرسول ما عملش حروب، لا عمل. هتقول والله الرسول ما سباش في الحرب، لا سبى. هتقول له لا والله الرسول ما قالش اضربوا نساءكم وبتاع، هقول لك لا ده القرآن بيقول. هتقول لي الرسول ما عمل. يعني ازاي تاخد قدوة حسنة من حد كان عايش من الحروب، من غنائم الحروب، وسبي النساء في الحروب، واتجوز 9 نسوان في وقت واحد. الممارسات بتاعت النبي نفسها وخلطه للدين والسياسة والاقتصاد والتشريع تخلي فكرة القدوة الحسنة دي على ما تمشيش مع فكرة الإصلاح. يبقى لازم علشان نصلح الفكر الديني، وانا ما بقولش نصلح الإسلام، انا بقول نصلح الفكر الديني، يبقى فكرة ان الرسول قدوة حسنة أخلاقية واجتماعية وسياسية لازم تندفن. طب يبقى انت كده لا هتحيد نصوص القرآن وهتحيد النبي كقدوة حسنة، هيبقى ايه من الإسلام؟ وده الكلام اللي انا كتبته للراجل المحترم اللي هو بيعمل معاه الكتاب، ان إصلاح الإسلام ده بيفكرني بفكرة إصلاح الاتحاد السوفيتي.